السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا اليوم جايكم طريقة رفع حظر الويتشات. هواي ناس جاي يعانون من هاي المشكلة، جاي يجوني ناس هواي يراسلوني حسابات الويتشات محظورة عندهم وما يعرفون شلون يرجعوها. طبعا انت من تدخل على حسابك تكتب الاسم وال password او الرقم وال password او المعرف او الايميل او اي شيء، وتدخل يقول لك تم الاختراق او تم حظر حسابك مؤقتا من الشركة. راح تنطيه موافق، راح يحولك على هاي الصفحة. راح تنطيه read and accept، يعني موافق، راح يحولك على صفحة ثانية. طبعا هذا الحساب مو الحساب البنية راسلتني وقالت لي رجع لي اياه، انا حبيت اسوي شرح عليه. تروح على الدولة، تختار العراق، بعدين تخلي لك رقم هنا، اي رقم، رقم الحساب او اي رقم ثاني حتى لو ما مسجل بالويتشات. راح تنطيه next، راح يدزولك كود. ارجع لكم ورا ما اجيب الكود من البنية واجي. رجعت لكم مرة ثانية. هذا الكود اللي وصل. طبعا تنطيه next تالي، قال لك صح، تنطيه back to، ترجع. هسه يقول لك روح سجل دخول لحسابك. طبعا اكو ناس ما راح يفتح عندها الحساب. شلون يعني ما يفتح عندها الحساب؟ راح ينطيك صفحة جديدة، صفحة ثانية، يقول لك ادخل رقم صديق من اصدقاء الويتشات. انت شو تسوي؟ اي صديق عندك تعرف رقمه، اكتب الرقم بالخيار اللي ينطيك اياه، تختار الدولة العراق وتخلي رقمه وتنطيه التالي، تنطيه refresh، راح يفتح عندك الحساب. طبعا الشرح كلش سهل، بس اكو ناس مستصعبته لين ما يعرفون. زين، اللي يحب عنده حسابه محظور خليه يجي لي يراسلني على الرقم جوا او المعرفات جوا مال حساباتي، تليجرام، الويتشات، الفيسبوك، خليه يراسلني وانا راح ارجع له. بس شنو، يعني يحضر له اكثر شيء، خلي بباله انه اهم شيء رقم الصديق من اصدقاء، يعني من اصدقاء الحساب. فانتم هاي المعلومه خليها ببالكم، انه يطلب من عندكم، الاغلب يطلب من عندكم. هسه انا ما طلب مني، مباشره فتح عندي الحساب. خليني راح اسجل دخول، خليني اسجل دخول. طبعا راح اسجل دخول عن طريق الكود، اجيب الكود واجي. وهاي جبت الكود لان ما اعرف ال password مالته، جبت الكود وراح ادخل من جديد على الحساب. انطي التالي دخول، يقول لك للتحقق من ملكية الحساب. طبعا اكيد صور، هذا ما هو اعتقد ما بي اصدقاء الحساب هذا، فما راح يطلب شيء، راح يدخل قبل. جاي تشوفون وياي الحساب فتح مباشرة. انطي لا، يلي تتابع الفيديو للاخير اعيد واكرر عليك، اذا تريد ترجع حسابك انتبه، الخطوة مهمة، وهي انه يكون عندك رقم صديق من اصدقائك بالحساب مال الويتشات. يعني هاي المعلومة خليها مهمة كلش ازيد من اي شيء، لان احتمال والاغلب الاحتمالات راح يطلبها من عندك. انا ما طلبها مني بالشرح، مع ذلك انا قلت لازم يطلبها، يلا انزل فيديو، بس هذا الفيديو راح انزله واحتمال اسوي لكم عليه، لان ما عندي حسابات محظوره هسه حاليا. اللي يجي لي مثلا ارجع لحسابه راح اصور شرح وانزله، اللي يطلب رقم من ارقام الاصدقاء. تحياتي لكم، مع السلامه شباب. هذا الحساب جاي يفتح طبعا. bye bye.